يصلي؟ يبيع مخدرات؟ يبيع حشيشه؟ كل معوقين، يلا والله كل معوقين عندي، والله كل معوقين عندي. والحسين عبد الله بن والله العظيم لا، انا متقاعد، انا متقاعد. تعال. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام علي: أوصيكم، لا بدون لا، أوصيكم بتقوى الله ونظم أمركم. اليوم هذا الجمع مال شريحة مظلومة، شريحة قرار 20 لسنة 2025. اللي يسعى على هذا القرار هو الناس ساكنين في أراضي يسمونها الرقم، وهي أراضي شرعية أصولية رسمية وتباع وتشترى، وقعدنا واشترينا وبعنا ومشيت امورنا. صار سنين، صار 30 40 سنة ماشية الدولة بهذا القرار، وبين فترة وفترة تجي الدولة تثمن بمبالغ بسيطة سهلة على المواطن يروح يشتريها من البلدية وتوفر له سكن، وهو شعار الدولة والدستور العراقي يقول كفل السكن للمواطنين.